بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد إنه منذ الزمن البعيد ولد وليد، وكان الوريث الوحيد لعرش أبيه، والذي منذ توليه واختلاف الأقاويل عليه، فالبعض قال إنه حاكم باطش ظالم يظلم رعاياه، والبعض قال إنه حاكم عادل دقيق في حكمه سبحان من سواه. الحاكم بأمر الله الفاطمي هو المنصور بن العزيز بالله بن نزاز، كنيته أبو علي، ولد من أم رومية وتدعى أم ولد، وتنحدر من أسرة نصرانية عريقة تذهب بنسبها إلى الطائفة الملكية القبطية. ولد الحاكم في سبتمبر لعام 985 ميلاديا، وأحسن أباه تعليمه وتهذيبه. كان الحاكم بأمر الله ذو بنية قوية متناسب طولا وعرضا، فمظهره يدل على أنه من الجبابرة الأوائل، مبسوط الجسم، فارع الطول، بارز الصدر، مهيب الطلعة، له عينان كبيرتان سودوان تمازجها خضرة ذات نظرات حادة مروعة كالأسد، فكان لا يستطيع أحد التحديق أو إطالة النظر فيها، وله صوت جهوري قوي ومرعب يحمل الروعة إلى سامعيه. بنيانه الجسماني اللي وصفه لنا التاريخ، وصف انه هو كان طويل وعريض والآخر، وليه مهابة. فالفكرة دي بتعمل ايه؟ بتخلي الآخرين يهابوه. توفى العزيز أثناء حربه مع ملك الروم، فاتجهت كل الأنظار إلى العرش، فأصبح كرسي الخلافة من نصيب الفتى الصغير ابن العزيز، فتولى الحاكم بأمر الله بعده وعمره لم يتجاوز 11 عاما، فكان الحاكم أصغر من حكم مصر، وهو سادس الخلفاء الفاطميين. الحاكم بأمر الله كان عنده 11 سنة، وكان بيلعب على الشجرة لما برجوان راح ناداله وقال له ينزل من الشجرة، انت في موقف جلل الآن، وأدى له التحية والسلام باعتباره الإمام الجديد. كانت مدة خلافته 25 سنة وشهرا، وكانت سيرته من أعجب السير، فقد اشتمل حكمه على مصر والشام وأفريقيا والحجاز. استغل صغر سن الحاكم من قبل شيخ كتامة أبو محمد بن عمار، فأجبر الحاكم على توليته له لشؤون الدولة، فأصبح هو المتصرف فيها ولقب بأمين الدولة. نافسه في الوقت نفسه أبو الفتوح برجوان، وقد كان كبير الخدم عند العزيز. نجح برجوان في إثارة المعارك بين طائفته ضد طائفة شيخ كتامة ابن عمار، انتهت بانتصار برجوان وهروب ابن عمار. ثم تولى برجوان شؤون الدولة، وكون لنفسه طائفة خاصة من الجند والمماليك، لكن سرعان ما جنح للطغيان واعتبر نفسه الخليفة الحقيقي، واستصغر الحاكم واستغل منصبه في تكوين ثروة ضخمة، بالإضافة إلى انشغاله باللهو والملذات وانصرافه عن شؤون الدولة. فقام الحاكم بتدبير مؤامرة لقتل برجوان وشيخ كتامة، ثم قضى على أعوانهم، وبذلك تمكن الحاكم من التخلص من كل المنافسين له، وسيطر على كل مقاليد الحكم وهو ابن 15 عاما. كان غريب السيرة، خرج بأمور عجيبة وسياسات غريبة، فجمع في فترة عهده بين الشيء ونقيضه، بين خدمة العلم وقتل العلماء، وبناء المساجد وهدمها، وتشييد الكنائس بعد هدمها، ونشر العدل وحمل الظلم لشعبه. حرم الحاكم التنجيم في الوقت الذي كان هو مغرما به،
وجعل العمل ليلا والنوم صباحا، وأمر بسب الصحابة على أبواب المساجد والشوارع ثم تراجع عنها، كما منع الناس من صلاة الضحى والتراويح ثم أباحها، وغير حي على الصلاة إلى حي على خير العمل ثم عدل عنها. قال عنه المؤرخ الكبير تقي الدين المقريزي: كان يعتليه جفافا في رأسه، فأفعاله لا تعلل وأحلامه وساوس لا تؤول، ويحب العلم ويقتل العلماء، ويحب الصلاح ويقتل الصالحين، وأنه كان يفعل اليوم ما ينقضه غدا. اتهمه بعض المؤرخين بالجنون والشذوذ العقلي، فقد حرم أكل الملوخية باعتبارها أكلة ملوكية، ويقول البعض أنه منع الملوخية والمتوكلية بسبب حب معاوية لهما، ومعاوية خصم آل البيت وخصم الفاطميين، وقد قتل من أكلها أو اشتراها أو باعها. في وقت من الأوقات منع الملوخية، أو بيقولوا إنه منع أكل الملوخية. هو كان شايف، وبعض الناس كانوا بيتكلموا في التاريخ على إنه الملوخية دي أكلة ملوكي، وعشان كده اسمها ملوخية، هي أصلها ملوكية بالكاف، ثم تحولت في لغة المصريين إلى ملوخية، فهي كانت أكلة ملوكي، فإزاي ياكلها الأفراد العاديين؟ ده شيء ملكي، وبالتالي كان بيفرض مثل هذه الأشياء. كما منع أكل الجرجير والقرع والترمس وأم الخلول، ومنع عجين الدقيق بالرجل، وصب العسل في النيل، وحرم زراعة العنب واستيراد الزبيب. وأمر الصيادين بأن لا يصطادوا سمكا بدون قشر، وأمر بعدم ذبح أي بقرة إلا في عيد الأضحى، كما أمر بقتل الكلاب والخنازير فقتل منها ما لا يحصى. كما منع شعبه من لبس القباقيب حتى لا ينزعج من صوتها، بل وأجبر الشعب على أن يكون حافي القدمين. أمر بتحشم المرأة، وحرم على النساء الخروج من البيت والذهاب إلى الحمامات خارج منازلهم، كما حرم عليهم التطلع من النوافذ أو الجلوس على أسطح المنازل، وحرم صناعة النعال لهن لكي لا يتحركوا من بيوتهم، وإن علم أن امرأة ذهبت إلى الحمام خارج منزلها كان يقتلها أو يهد عليها خلاءها. حتى لما كان بيحاول يعمل حاجات شكلها كويس، يعني انه مثلا هو حس انه ممكن يكون النساء ومشيهم في الشارع وانهم يكشفوا وشهم ان ده فتنة، وجهة نظر ورأي، انما عشان ينفذ ده ينفذه بالقوة، باستخدام القوة. عمل ايه؟ منع الناس انها تصنع حذاء النساء او يعملوا الشباشب بتاعت الستات، عشان الستات ما يقدروش يخرجوا، ما يقدروش ان هم يروحوا الشارع، وعشان كده يحمي او يمنع الفتنة. بالغ الحاكم بأمر الله في العقاب وأسفك الدماء، سواء كان من الأعوان والأحباب والأقارب وحتى العلماء، وبنى دارا للتعذيب سماها جهنم ومن غضب عليه، قائلا لحراسه: أدخلوه جهنم. انقلب هذا الحاكم بأمر الله، أو الذي سمى نفسه بالحاكم بأمر الله، أو سماه أتباعه بالحاكم بأمر الله، انقلب إلى حاكم ليس بأمر الله وإنما بأمر الشيطان، فحرف الدين وشوه صورة الدين وظلم وتجبر. ده عنفوانه أحيانا خلى الآخرين يبتدوا يطيعوا ما يقولوا ويبتدوا يبرروه. اللي احنا ساعات نقول انه الناس بتصنع الدكتاتور، بتصنع الحاكم الدكتاتور، مش هو بيبدأ كدكتاتور، هو بيبدأ كحاكم في احسن الاحوال معتدل، ثم الناس تقول له انت صح على طول، فيتصور انه بيفهم في كل حاجة، فيبتدي يبقى متسلط. اشتهر الحاكم باضطهاد أهل الذمة، وأمر أن يلبس الأقباط ثيابا سوداء، وعدم ارتداء ثياب زاهية أو ناعمة، كما منع تشغيل أي مسلم في بيت قبطي أو مراكبه في سفينة قبطي، وأمر أن يعلق كل قبطي صليبا من خشب أو رصاص وزنه 5 أرطال على عنقه، ومنع الأقباط من عمل الغطاس على شاطئ النيل، كما كان سببا في الترويج للحملات الصليبية بعد هدمه لكنيسة القيامة وغيرها. وألزم اليهود بلبس عمائم سوداء وأجراس حول أعناقهم، ومن عارضه قتله.
اضطهاد أهل الذمة، وهي الفترة اللي خرج فيها الكثير من الذميين إلى أنطاكيا، ومنهم المؤرخ يحيى بن سعيد الأنطاكي اللي هو تناول في كتابه تفاصيل عن الاضطهاد الذي تعرض له، وده نعتبره اضطهاد استثنائي الحقيقة تابع لطبيعة الحاكم بأمر الله وشخصية مصابة بالانفصام أو شيزوفرينيا. للمصريون قصة خاصة مع الحاكم، فكانوا ينتظرون مروره ليدسون له الأوراق بالدعاء عليه بالسب واللعن والتقبيح لتجاهل مشاكلهم. فذات مرة علم أنهم يسخرون منه، فرجع إلى القاهرة واستدعى قواده وعبيده وأمرهم بالنزول إلى الفسطاط وضربها بالنار ونهبها، وقتل من وجده من أهلها، فخرج العساكر وأشاعوا القتل والنهب في مصر الفسطاط. وتصدى لهم المصريون ودارت المعارك في الشوارع 3 أيام، حتى مال أكثر العساكر في صف المصريين ضد جنود الحاكم. فلما وجد الحاكم أن الأمور لا تجري في صالحه، أمر بقية العساكر والعبيد بالكف عن القتل والنهب. كان الحاكم في آخر حياته يجلس على أضواء الشموع يتعبد فوق جبل المقطم، فجاءه 3 من الدعاة الفرس إلى مصر، هما الحسن بن حيدر الفرغاني الأخرم، وحمزة بن أحمد اللباد الزوزني، ومحمد بن إسماعيل رشتكين الدرزي، وأقنعوه بادعاء الألوهية فرحب ولم يمانع. وصنف له محمد إسماعيل الدرزي كتابا عن ألوهيته، وصار يدعو به بين الناس، فساروا عليه وأرادوا قتله، فأمده الحاكم بأموال وقال له اخرج إلى الشام وانشر الدعوة في الجبال، فإن أهلها سريع الانقياد. ومن هنا نشأ المذهب الدرزي في الشام. وما زال الحاكم بأمر الله له الدور الأول في قيام الطائفة الدروزية التي ترى في الحاكم الإله أو المهد المنتظر. ولقد كانت علاقة العقيدة الدروزية بالإسلام موضع البحث الدائم والتشكيك الدائم من قبل الباحثين والنقاد. كان الحاكم بأمر الله يدين بالمذهب الإسماعيلي قبل تأليهه، والتيار الإسماعيلي هو مذهب الفاطميين، وتعتبر الإسماعيلية هي ثاني أكبر الفرق الشيعية بعد الاثني عشرية، فكان يتفق الإسماعيليون مع باقي الفرق الشيعية حتى توفى الإمام السادس جعفر الصادق. والإسماعيليون يعتقدون أن القرآن يحمل تأويلا باطنيا غير الظاهر، ولهذا لقبوا بالباطنية، وهم يعدون الحاكم بأمر الله إماما. وانشق من الإسماعيليون طائفة كذلك تقدس الحاكم بأمر الله، وتسمى طائفة الإسماعيليون البهرة. والإسماعيليون البهرة خرجوا من مصر بعد سقوط الخلافة الفاطمية إلى الهند، وانتشروا في البلدان على أمل أن يرجعوا ويعيدوا الخلافة الفاطمية بمصر. يوقر البهرة مشايخهم بشكل كبير ويقصدونه للتبرج، ويتسمون بوحدة الزي للرجال وللنساء. ويهتمون بإقامة علاقات جيدة مع الحكام. أمر الحاكم إلى جهبذ عصره ونابغة زمانه الحسن بن الهيثم بالحضور إلى مصر والاستقرار فيها، فلما وصل طلب منه تنفيذ فكرته بخصوص بناء سد لماء النيل في أسوان، فعندما ذهب إلى الموقع وعاينه اكتشف أنه لا يصلح لتنفيذ فكرته، فعاد الحسن خجلا إلى القاهرة واعتذر للخليفة، فتظاهر الحاكم بقبول عذره وولاه بعض الدواوين فتولاها رهبة لا رغبة. لكن توليته هذا المنصب لم يجعله في مأمن من نزوات الحاكم الطائشة، فخشي ابن الهيثم من هذه التقلبات، ولكنه لم يقدر على التخلي عن عمله خوفا من غدر الحاكم.
فلم يجد وسيلة للتخلص مما فيه إلا ادعاء الجنون. فلما بلغ الحاكم ذلك عزله عن منصبه وصادر أمواله وأمر بحبسه في منزله. وبعد عدة سنوات توفى الحاكم بأمر الله، فظهر الحسن بن الهيثم من جديد وانشغل بالعلم مرة أخرى. هناك 5 محاولات عبر التاريخ لسرقة جثمان النبي صلى الله عليه وسلم، 2 منهما في عهد الحاكم بأمر الله الفاطمي. وتعود المحاولة الأولى إلى سنة 390 هجريا لعام 1000 ميلادي، حيث أمر الحاكم أمير مكة أبي الفتوح الحسن بن جعفر الحسيني بتنفيذ هذه المهمة. وبالفعل ذهب أبي الفتوح لينفذ أمر الحاكم، فعندما اكتشف أهل المدينة ما وراء مجيء أمير مكة كادوا أن يفتكوا به، ولم يكد يمضي بقية النهار حتى أرسل الله ريحا شديدة كادت الأرض تزلزل منها، حتى دحرجت الإبل بأقتابها والخيل بسروجها، وهلك خلق كثيرون. وحاول الحاكم نبش القبر مرة أخرى، فعهد إلى والي الرملة يرختكين العضدي، وكان أشهر زنادقة زمانه. فقام يرختكين بإرسال رجال من شيعته وزودهم بأموال كثيرة، ونجحوا في حفر السرداب أسفل الدور المجاور لمنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم مقابل القبر. لكن أهل مدينة رسول الله علموا بما صنع هؤلاء، فقتلوهم ومثلوا بهم ورصفوا مكان النبش، بحيث لا يطمع في الوصول إلى قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم طامع أبدا. كما حاول الحاكم نبش قبر أبي بكر وعمر رضي الله عنهما ينقلهما إلى مصر. رغم خروج الحاكم عن المألوف، إلا أن هناك فريقا من مؤيديه البهرة والدروز يرون أن كل ما قيل عن تحكمات الحاكم بأمر الله ما هي إلا مجرد تشويه للحقائق، وهم يرون فيه الحاكم الأمثل، واستدلوا على ذلك من خلال لقبه، فهو يحكم بشرع الله. أنا شخصيا أرفض التسمية لأنها تعيد إلى أذهان الناس الدولة الدينية التي كانت في العصور الوسطى في أوروبا. سمي نفسك ما شئت، لكن تعال لنعرض أفعالك وأقوالك على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا وافقت كتاب الله وسنة رسوله فأنت على الصواب، وإذا خالفت حكم عليك بأنك انحرفت عن هذا. الحاكم عندنا مهما كان الحاكم هو ليس معصوما، لا يحل الإله فيه، لا يحكم بالحق الإلهي، وإنما هو يطبق شريعة الله سبحانه وتعالى على الناس، هذه الشريعة التي تتضمن الرحمة والرأفة بالخلق أجمعين. كما أكدوا أن عهده كان أمنا وأمانا، ويقول البعض رغم أنه كان مسرفا في القتل إلا أن ذلك لكي يحفظ دولته ويصلح شؤونها. كما أنه اعتمد على نظر المظالم، وكان يواصل الركوب ليلا ونهارا على حماره ويطوف به في الأسواق والقرى لكي يسمع مظالم شعبه. وقد ورث الحاكم عن أبيه حرصه على توزيع المال على الفقراء والمساكين، وأن يده لم تمتد على أخذ مال إطلاقا، فقد كان سخيا معطاء. حتى في منعه للشعب من أكل الملوخية دافعوا عن ذلك بأن نبات الملوخية وقتها كان به يرقة تصيب آكليها بالبلهارسيا، وأن منعه لبيع العسل والعنب كان لصنع الناس الخمر منه. وبرروا منعه لذبح الأبقار إلا في المواسم للحفاظ على الثروة الحيوانية، خصوصا أن البلاد المجاورة كانت مقبلة على مجاعة.
وأن لا تتبرج المرأة خارج منزلها، وذلك من الحد من إثارة الفتن، وأن لا يصطادوا سمكا بغير قشر لأنه سمك مسمم يعيش في الوحل، ولأنه كان في بعض أوقات حياته متقشفا يلبس الصوف ويركب حماره الرمادي كأوضع وسيلة نقل. كما أنشأ دار الحكمة، وهي الجامعة التي أسسها عام 395 هجريا، وقد حوت دار الحكمة على 1,600,000 مجلدا، وقد حملت إليها الكتب، وأتى إليها الفقهاء والقراء والشعراء وغيرهم من أرباب العلوم، فقد ظلت منارة ثقافية لنشر المذهب الشيعي حتى نهاية الدولة الفاطمية على يد الناصر صلاح الدين الأيوبي، بعد أن أبقاها كمكتبة ثقافية. وقد تعرضت دار الحكمة إلى التخريب بعد أن شب فيها حريق هائل أدى إلى خرابها. جامع الحاكم بأمر الله الفاطمي بني عام 380 هجريا في عهد العزيز بالله الفاطمي، الذي بدأه في سنة 379 هجريا، ولكنه توفى قبل إتمامه، فأتمه الحاكم بأمر الله سنة 403 هجريا، وهو ثاني جامع في العصر الفاطمي بعد جامع الأزهر الشريف، وهو ثاني مسجد في المساحة بعد جامع أحمد بن طولون. وفي عام 702 هجريا حدث زلزال كبير أدى لسقوط قمتي مأذنتي الجامع، فقام الأمير ببرس ببنائه على يد الناصر محمد بن قلاوون. قام صلاح الدين الأيوبي بنقل الصلاة من جامع الأزهر إلى جامع الحاكم رسميا، وأهمل المسجد لفترات طويلة حتى عصر الرئيس الراحل أنور السادات، والذي طلبت طائفة الشيعة البهرة الإذن منه بتجديده بالجهود الذاتية، وتم التجديد، ودعا السادات إلى افتتاح المسجد رغم التخوف من أن يكون ذلك محاولة لاغتياله، واشتهر مسجد الحاكم من حينها بجامع الأنور نسبة إلى الرئيس الراحل أنور السادات. كما وأن الكثيرين من مؤيديه البهرة والدروز يزورون الجامع أثناء تواجدهم في مصر للتبرك والصلاة. كثيرا ما يسخر منه الفنانين والأدباء، ولذلك استمر في الوجدان المصري، وفي كل عصر نجد من يجدد سيرته، وتعتبر شخصية الحاكم مادة خصبة للأدباء والكتاب، ويوجد كثير من الأعمال الفنية التي تناولت حياته. يعني إذا الواحد قال هذا الكلام بيقولوا رجعنا لأيام الحاكم بأمر الله اللي كان بيخلي الناس ما يمشوش بالنهار ويمشوا بالليل. انه استخدم لفظ جديد علينا في الحكم، وهو الحاكم بأمر الله، يعني ربط قراراته وكل حكمه بانه انا بنفذ امر الله. عشان ايه؟ ما حدش يقدر يعترض، ما انا ما بتكلمش من عندي، ده انا بتكلم من عند ربنا، وبالتالي يبقى كل الناس لازم ترضخ، والا اللي مش هيرضخ لي يبقى مش بيرضخ لربنا. فكان بيبقى شكل الأوامر، وده الشخصية دي اللي هي بتبقى بنسميها البارانويا، الشخصية اللي بتبقى متصورة انه هو صح والآخرين غلط، لازم أحكم بالقوة، لازم ان انا اقول كل حاجة وعلى الآخرين انهم يسمعوا، لازم ان انا ابقى حازم، لازم ان انا احيانا لما اعاقب يبقى العقاب عبرة للجميع واخوف بيه المجموع كله. لم تكن حياة الحاكم بأمر الله فقط محورا للتناقض والغرائب، بل كانت وفاته أكثر جدلا، فلقد ظهرت عدة روايات في سر اختفائه. فلقد كان في آخر حياته يذهب فوق جبل مقطم وحيدا على حماره ليستطلع النجوم في الظلام، حتى ازداد شذوذه العقلي أكثر. فقامت أخته ست الملك بنت الخليفة العزيز وأصرت على قتله لسببين:
الأول خوفا من أن يشتد شذوذه العقلي أكثر بعد أن طغى وتجبر، فيكون ذلك سببا لتخريب بيت الخلافة الفاطمية. أما عن السبب الثاني فلأنه فبرك لها قصة ليتخلص منها، وهددها أنه سيقتلها لأنه سمع أنها تمكن الرجال من نفسها، فقامت ست الملك بتدبير مكيدة ذات يوم وهو طالع على جبل المقطم وتخلصت منه. أما عن رأي مؤيديه من الدروز الذين يعتقدون أنه المهدي المنتظر، فبرروا اختفاؤه على جبل المقطم بأنه صعد إلى السماء، وحتى الآن من ينتظر عودته. هناك رواية أخرى تقول أنه حاول تغيير نظام الوراء المعمول به كأصل من أصول المذهب الإسماعيلي، فالإمامة لا بد أن تكون من نسل علي بن أبي طالب وأن تنتقل من الأب للابن، فخالف الحاكم هذا المبدأ وأوصى بولاية العهد لابن عمه، ولم تؤدي محاولته سوى لقتله هو وابن عمه من الطامعين في الحكم. رواية أخرى تقول أنه خرج كعادته في الليل على حماره إلى جبل المقطم ولم يعد، فذهب الجند ليقتفون أثره، فلم يعثروا إلا على عباءته الملطخة بالدماء. وقبضوا على رجل نصري سني من بني حسين فأقر بقتله للحاكم بأمر الله، في جملة 4 أنفس تفرقوا في البلاد، وأظهر قطعة من جلد رأسه وقطعة من عباءته. ولما سئل عن سبب قتله للحاكم قال غيرة لله وللإسلام، فسألوه كيف قتلته؟ قال خرطت سكينا وضربت بها قلبه، ثم قطعت رأسه وأنقذت البشرية منه ومن شره، وكان ذلك في سنة 1021 ميلاديا.